الغالي سلمني قلبك، لأن والله إن القلب ذا يا إخوان إذا تعبد الله زالت أموره. واحد من أخوياي، والله ما أقول لفلان ولا علان، من أخوياي زمان أول معاي روحات وهجة، فيه فلوس والله مو ناقصا شيء يا شباب، في سيارة أحلى صحبة أخذين مقلب فيهم، فزعات وروحات وجيات. هذا الشاب يا إخواني معاي دائما. يوم من الأيام من الله عز وجل علينا بالهداية واستقمنا وسلكنا طريق الهداية يا إخوان ومشينا، هو باقي على محله يا إخوان، لأن هذا اصطفى من الله عز وجل. يصطفى الله عز وجل الناس للهداية، ترى ما أي واحد يهتدي، ما أي واحد يلتزم، والله يا إخوان اصطفى واختيار من الله عز وجل. هذا الشاب سلك طريق وتفحيط وبزارين وبنات وخراب وحشيش كل شيء، ولا صلاة ولا عبادة، خاطع الصلة بالله عز وجل. يا سعاد بدري عليه. هذا الشاب يا إخوان جاني خوي له قال يا بودا تذكر محمد؟ قلت ايه اذكره، وش فيه سلامات؟ قال تراه مات. محمد مات؟ والله العظيم يا اخوان صاعق على قلبي. محمد اللي دائما نسمع بجنبي، محمد اللي يضحك 24 ساعة، محمد اللي دائما يقطني، محمد مات كذا. انا حزنت صح يا شباب انه مات، لكن وش اللي يبكاني يا شباب؟ وش اللي قطع قلبي؟ والله اللي قطع قلبي مو الموت، ولا كنا ميتين طريق مات محمد صلى الله عليه وسلم اتقى الناس الى الله، عاش 63 سنة بس. مات الصحابة، مات العلماء، اي موت محمد ولا فلان ولا خالد. قلت كيف مات؟ قال تبي الصراحة يا ابو هدى؟ قلت ايه؟ قال والله يفحط عشان فلان، ينظر يمين وينظر يسار لعيونه، ومعمن قبله قبل لا ينزل. والله يا اخواني لحظة خش الماسورة قسم بجلال الله طلعوه لحم، والله ان الحديد فوق فرم. انتقم الله، الله يمهل ثم يمهل ثم يمهل ثم يأدب. لا تحسب الله غافل على العصاة يتركه، خله يعصي، لكن يعلم ان الله رقيب عليه. ففروا الى الله وننهج من الله. انا ولد حبيبه ذا طالع قال اعوذ بالله، تجمع الحادث تأثر، ثم دخل البيت ورقد ونام عادي. قلت محمد مات كذا؟ قال ايه. محمد لا تحت التراب، والله طالع بقبره لحظة فجأة مات. يا ليت مات ساجد، يا ليت مات عابد، يا ليت مات ذاكر لله. هذا محمد خوي ومات. شاب ثاني ايضا اعرفه من اخوياي. هذا الشاب يا اخوان اتصل علي اخوه. الشاب يا اخوان وسيم وزين واكبر اخوانه، وطبوا فيه حقين مخدرات. شافوا الولد زين وسيم وخفيف وزاحف، يبي يصير رجال بأقرب الطرق. أي رجولة تدلك، أي رجولة. هذا الشاب يا إخوان سنفس رجال وزحمة، طب الخراب حشيش وعطوه على جوه. ترى امسك انت، والله شنب انت رجل. والله يا اخوان ترى مو كذب ذا، ولا هم نقول ضخم الامور. والله هذا الحاصل شيء سلكناه وعرفناه، شيء جبناه بعيوننا، والله قدامنا يا شباب. يحشش ويهجول وزحف، قسم بالله اخر شيء خلوه يتاجرون فيه من عزبه لعزبه. والله بلوه واهانوا كرامته. تبي الرجوله الحين؟ يلا فك نفسك الحين. المشكله ما يكذب، يمديه يتوب، يمديه يرجع. استمر
يدق علي اخوه، والله زرناه يا اخوان قبل، زرناه، دق علي اخوه اخر الليل، الحقنا ابو هدى الحقنا وش فيه؟ قال اخوي الظاهر دخل جني ما ادري وش فيه، تعال اقرا عليه، ما يدري احنا مين، مجنون اخوي، يبكي يا اخوي، مخدرات يا اخوان والله تقضي على البيوت. رحت يا اخوان ودخلت البيت، سلمت على اخوانه برا وحالته وحاله، يا الله، قلت ادخل ابو ترى بالمجلس وجالس، خايفين اخوانه صاروا يطلعون من ورا الباب. دخلت، قسم بالله يا اخواني موقف ما انسى، والله ما انسى يا اخوان، والله حرام شباب صغار، والله كان ورده يا شيخ، والله كان رجل، والله كان فيه ايمان، حرام شباب الامه يكسر فيهم كذا يا شباب، والله حرام، هذا اللي يبغاها اداء الدين يا اخوان. دخلت الولد يا اخوان جالس بالزاويه كذا، جالس اقرب منه كأنه طفل صغير، معقول هذا فلان؟ يا حبيبي رجع عندي يا حبيبي، لا كيف حالك؟ عرفتني؟ واتكلم معاه والله وجهه كان ابيض، قسم بالله تقول كفر اسود، اقرا عليه ولا ما في امل. طلعت يا اخوان ومشيت، اشتغلنا ورحنا ودق كيف اخوك؟ قال ابو هدى اخوي طلع من برا البيت، قسم بالله اول ما طلع البيت وين راح للضحيه الكبرى، راح لامه، يقول والله يا ابو هدى فكينا امي عنه، جاب يضرب امه، انت سحرتيني، انت اللي سحرتيني، وسوسه، امه تبكي ولا تتفلت عليها، وثديها كان له سقاء، هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ وين وصية الله؟ وين وصية الله؟ وصينا الإنسان بوالديه، هذه تفلت علم، ما أنت سحرتينا مو بعقله. 6 شهور برا البيت لقوه أبوه تاجر، لقوه يشهد عند البنغالية يا إخوان الهنود، أعطوني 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 عشان دخان، ذله الله، كلها تهون كلها تهون. يوم من الايام يجيني اتصال من اخوه، ها كيف فلان عسى طيب؟ خلقتها العبره، قال يا ابو بكره الصاعه فلان، قلت كيف؟ الله يا اخواني عمره 20 سنه، قسم بالله العظيم عمره 20 سنه، كيف مات؟ قال ماشي بالشارع مو بصاحي مجنون، قطع الشارع جت سياره وسيته في الارض. قلت طيب. قمت يا اخوان بعد ما غسلناه شلناه على الاكتاف ورحنا يا اخوان، والله بنفسي يا اخوان اقول هذا فلان، هذا الولد الوسيم، هذا الولد اللي كان ابوه متامل بخير وامه متامله في خير، والله افكر فيه وعلى يقين ان امه وابوه تاتي على من خربه. دفناه حطيناه تحت تراب ومشينا. اول ليله في القبر يرجع عقلها الحين، يحاسب الان، الله اعلم ليت. والله العظيم يا شباب بعض